يا بوزة كنافي بحلاوة بحلاوة، هكا يقول، هيك يقولوها، ايس كريم ايس كريم بروزة كنافي. ومن بعد كيغنوا هذيك الحية. هيا هاني اليوم ايس كريم ايس كريم. ملي شوفي ملي وليت نسربي وانا غير ايس كريم ايس كريم ايس كي راكم دايرين مع الصحه؟ اخباركم؟ وينتي هاد اليوم راني دخلتها لكم غير برود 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 برود. قالت لك وحده ام عبد النور برود راه خارج من الفيديو، من ديك الوصفة اللي حطيتها لكم البارح. عجبتكم سليمه؟ الله يبارك، ما شاء الله، الله يحفظكم وربي يفرحكم وربي يحل ايامكم والله ينجح وليداتكم بنياتكم ان شاء الله في الباك. الفايدة والحاصل حبيبتي وميمتي وحمالك سافي، جبت لخيتي اليوم الايس كريم. نسمو بالله، بسم الله، ونصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. تجيبي لي حبيبتي هذيك الكاسرونه وتحطي لي فيها واحد الكاس تاع بودره تاع الشونتي، وتحطي لي فيها ربع كاس تاع flan fraise، ولا ديري البنه اللي بغيتي. انا درت تاع fraise وانتي ديري البنه اللي طلع لك. كاس شونتي وربع كاس تاع flan fraise. ما عندك ما تقدريش كي تعبري ربع، ديري ثلاث مغارف معمرين. ما تقدريش كي تعبري بالمغرف، ديري باكية صغيرة هذيك تاع القابسه تاع نواره ولا ما كيسموها، ديري شكاره، هذيك الشكاره فيها هي ربع كاس هي ثلاث مغارف. المهم كاس شونتيي، ربع كاس شونتي تاع flan، وديري زوج كيسان تاع ماء، وديري لي مغرف تاع الكبيرة تاع هاد الوصفة من العام اللي فات راكم تقولوا لي عليها ديريها لنا ديريها لنا ديريها لنا، واليوم بغيت نجيبها بصح نزيد نسهلها عليكم اكثر واكثر. ضربه واحدة بالضربه بقطيع الراس، شونتيي مع ال flan مع الماء مع هذيك المغرف تاع الجليكوز هيا، وتطبخيهم في النار. شوفي يجيك واحد الكريم تحلفي عليه مشري تاع برا، والله لا تحلفي عليه مشري تاع برا. العام اللي فات تعرفوا عن من شفت الوصفة؟ شتها عند اميره، بالك تعرفوها بالك ما تعرفوش، شتها عند اميره ديزات، والله يبارك عليها ما شاء الله. زعما من كي قال لك نبلغ لها سلامي. والعام اللي فات كان فات عليا الوقت وكاع، قلت معليش نخليها حتى للسنة ان شاء الله، والحمد لله يا ربي كنا من الحيين. وجبت لخيتي اليوم ايس كريم، هذيك هي جيت مع ال train تاع الايس كريم ايس كريم. هاي يا خيتي الفايدة والحاصل. ميمتي قلت لك تحطي هذاك الماء مع الشونتي مع ال flan مع المغرف تاع الجليكوز، تطبخيهم فوق النار حتى تشوفيهم الداو الغالية، طفي تمتم، ما تخليش يغلي بزاف. الجليكوز تلقاوه ينباع عند صحاب اللي يبيعوا صوالح الكاطو، ماشي غالي بزاف، زعما قابسه دير لك الخيرات والخيرات، دير واحد 30 مية للقابسه. شحال؟ 30 الف، 15 الف، ماشي 30 الف، 15 الف، هي 30، هي 30 100، هي زعما ماشي غالية. ما زعما قلت لك تخدمي بها كاع الوصفات اللي تحقي فيهم الكليكوز، هي غير في ديرنا هذيك التعليكه، هذا ما كان بها. la crème كي تاكليه ولا ايس كريم كي تاكليه ما يقعدش مية ولا يدفق لك ولا يقعد لك معلك، يجي شباب يجي سليمة. هاهي كنت نخبر في حبيبتي، تطبخيه فوق النار كي تشوفيه دا الغالية طفيه، طفي عليه قلت لك، وتروحي تفرغيه في ليان. هنا كي تفرغيه في ليان ولا في زلافه ولا كاش حاجة عندك كاسرونه ولا في طوع يبرد، تخليه على برا يبرد مليح. روحي شو تديري، نقي ولا صلي ولا شو تديري، كي تشوفيه برد غاية الغاية هاي خرج منه كاع داك الفوار، تغلفيه وتدخليه للفريج الاخر، لل frigo، ال congélateur كيما نقولوا حنايا. شوفي هي ال congélateur تخلوه نص ساعة حتى لساعة، ماشي بزاف، زعما تخلوه ما تخلوش حتى يجمد يولي لكم حجره، غير قد ما طيقي طلعي هذيك الشونتي، فهمتوا؟ ها شوفي يولي لكم كيما هكا شغل كل يولي لكم كيما الياغورت، غير تشوفوه كيما هكا كيما الياغورت خفيف، ما تخلوش حتى يجمد، راني نهضر، غير تشوفوه كيما هكا خفيف، جيبي ال batteur تاعك وتقعدي تطلعي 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 حتى تشوفي ديك الكريمة تاعك طلعت ولا la crème تاعك بدا يطلع. هنا انا زدت لها عطره تاع fraise، عطر ملون. زعما نتوما الا درتو flan تاع vanille ما ديريش، ديري la vanille، شوية تاع la vanille واش ديري فتاته، ولا درتو flan تاع الليم ديري تاع الليم، طبري راسك. زعما انا درت ال fraise، ولا ديروا flan تاع الشيكولا، كاين flan تاع الشيكولا تاني كيجيكم بنين، تنجموا حتى تخلطوا ديروا flan chocolat flan vanille وتخرجوه شغل هكا نقولوا حنا choco vanille كيما نقولوا، فهمتوا؟ انا اليوم بغيت ندير غير هكا تاع fraise، اصلا كان عندي flan تاع fraise في الدار، اي خدمت به، قلت حتى ومن بعد ان شاء الله لحيانا ربي ونبدل لكم البنه ونبدل لكم هكا la crème تجددوا كاع. الصيف هذا ما جانا اختي والله. ها هي مهمتي هذاك la crème ولا ديك الكريمة كي تطلع لك هكا، شوفي كي طلعت، ما تخافوش تقولوا شونتي طابت في النار ما تطلعش، تطلع normal، ما يصرى لها والو، منيتي ما يصرى لها قبش. غير تشوفيها كيما هكا ديك الكريمة طلعت، يعني تدخليها لل congélateur. هنا تخليه في ال congélateur بزاف، كيما انا خليته ليلة كاملة. هي زعما تنجموا تخلوه مثل 3 سوايع الفوق، 3 سوايع، 4 سوايع، 5 سوايع حتى الفوق، فهمتم؟ هيا وتخليه في ال congélateur. من بعد كي تخرجيه قعدي تكونوا حنا تهدي فيه بالمغرف، خاطر راه حجره. كي تشوفيه بدا غير ساح فيه وصايم، خاطر هو برخا فيه دوب غير يشم ريحه الحمى زعما تاع الصهد وكاع تجي الحمى اللي راه. هيا غير تشوفي هكا بدا يطلق في روحه، جيبي batteur وقعدي تضربي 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 تضربي. مادام كي تضربي فيه مادام راه يطلق في التعلويكه تاعه. شوفي ها ايوا، قال لك ام عبد النور ريجيم كي درتي له. راني نمشي، مانيش ناكل، ناكل ماشي ما ناكلش، بصح زعما الحمد لله يا ربي، والله لا انا لقيت نتيجه. بصح راني ناكل، ماشي ناكل بزاف، مانيش كيما كنت، لا ما رانيش كيما كنت. كنت لاهطه نيتي، كنت اللي سيبها قدامي ناكلها، اللوح اللي ما فوتاش كالسنجه. بصح دروك لا، دروك زعما راني ناكل غير فتاة، ناكل بالعبر بالقرعه، ها ايوا كما نقولوا حنا بالعبر، ماشي تاع direct. ها الفايدة والحاصل. المهم قلت لك مادام كي تخلطي في ال batteur مادام هاد تتعلك هذيك، تعلوك هذيك داك الايس كريم تاعك يتعلوك. اللي قلت توصلي لهاد القوام كيما قال لك، كي ترفدي داك هذا تاع ال batteur هادي la crème ما يطيحلكش. شو هنا شتا ديري؟ تعاودي تمسحيه كاع في الجناب وكاع وتغطيه وتعاودي تدخليه لل congélateur. تبغوا تخلوه 3 سوايع 4 سوايع يعني كيما خليتوه الخطرة الاولى، تبغوا تخلوه غير ساعة كيما انا خليتوه غير ساعه، ساعة وربع هكا، خاطر كنت مقلقة عليه وهبلوني وشيطوني وجبته وبديت نسربي. في حق عربي جا الشباب، جا سيليمه سيليمه تحلفي عليه مشري. surtout ال fraise، تعرفوا ال fraise هذا مي يديروه كيما هكا، والله لا تقولي زعما جبتيه من الماشينه. وشوالا نوصيكم حاجه، زعما راكي كليتي وكاع وباقي لك هذاك اللي يبقى لك، ماشي تروحي تحطيه على برا ولا عاد رديه ال congélateur. هي اللي تبغي تاكلها بالمغرف كيما راهو كرطي بالمغرف حطيه في قواطه، اللي تبغي تاكله كيما la crème تاع الماشينه لقلك حتى تضربيه بال batteur ويولي crémeux باش تطيقي تشكليه في ال cornet. صاي فهمتي؟ هذه هي بغيت نفهم خايتي، تعرفوني نبغي نفهمكم على الكبيرة والصغيرة. ايا وما تخافي ما والو، ديري ديك الشونتي طيب لك هذاك علامه، هذيك الشونتي من طيبيها مع الماء تزيد تعطيكم هذيك التعلويكه. وهي اصلا زعما بلا هذاك الكليكوز، هي كليكوز يعاونكم على التعلويكه، بصح كاع شونتي اصلا كي نطلعوها وندخلوها للفريغو ولا ال congélateur ونعاودو نخرجوها ونضربوها، شونتي وحدها تولي تتعلك تعلوك شغل. بصح كي تزيدوا لهذيك المغرف تاع الكليكوز يولي كيما تاع الزنق، كيما تاع الزنق نيشان، ايس كريم ايس كريم. ايا ديريه وتبردي به حبيبتي. ديك القرعة الرمادية اللي كنت تشوفي فيها ما تحسبوها l'oxydant ولا هذاك، غير داك الفوقاني ال sirop اللي يديروه من الفوق، ها تحسبوه تاني. راه بروحي كي رحت نشري وتنقول له وين راه، يقول لي هذا، قلت له في قلبي هذا راه يبان l'oxydant تاع صباغه، والله لا ما يبانش كاع. عندك كي جا شباب، شفتو كي جات ديك القبوبيه هكا طايحة هنايا، تعرفوا باللي راه معلك وراه شباب. هيا درت له داك ال sirop هكا من الفوق تاع fraise، ودرت له فتة تاع الكاوكاو كان عندي في congélateur جبته باه نزوق به. هي زعما نقول حنا تخلطي، ديري sirop تاع fraise، ديري شيكولا، نوعي كيما يزوقوه لك برا، وحنا في الدار هذا ما درنا وصايب. وكي تسربي تمتم كوليه، وما هوش زعما تقولي عليه بارد يضر القرجومه ولا زعما تاكليه تبردي به، بصح ما يضرش والله، ماشي كيما تاع برا. تاع برا تعرفي من ناكلها بنيتي نحس نيفي راه باغي يطير من البرود، والله العظيم. شوفي نحس داك la crème هاك طلع لي نيفي وطلع لي العينية ويطلع لي جبهتي، قسما بالله. بس ديك الجبهة تاعك تساطر تقولي يضربك فيها بال marteau بنيتي من البرود بزاف. بصح هذا لا، هذا كي قالك على نقايدك على تزيدي تفرحيهم عباك، مش كيما اللي ديريه في الدار، مش كيما اللي تشريه لهم برا. تجيبي لهم شكاره la crème وتخدمي لهم la crème في الدار ماشي كيف كيف، surtout الا ذاقوا البنه. اللي ذاق البنه ما يتهنى. الا ذاقوا لك la crème كيما هذا بنيتي والفوه، ولا خطره على خطره ديري لهم مليان ودمريه لل congélateur تتخلعيهم به هكا، كاش سهره كاش مع فتاة maïs، فتاة كيفاه، فتاة لاتاي، فتاة cornet cornet la crème، خاطره في بوزمان فرحوا وليداتكم. هذا ما كان ماشي هاك 400 دور شري cornet ولا ما عرفتش راه يدير ال cornet. هيا وثاني كان اللي درتهم كيما هكا في الكيسان مع مغارف زعما تاع بصح مشري. هي وهذه هي ساهله، شتو ما فيه والو. شوالا تبعوا الوقت برك اللي تحطوا فيه في ال congélateur. قلت لكم خاطر الاولى تخلوه نص ساعة حتى ساعة في ال congélateur، من تخرجوه وتضربوه بال batteur تعاودوا تدخلوه لل congélateur تخلوه 3 سوايع 4 سوايع للفوق، فهمتوا؟ كيما انا خليته ليلة كامله. والخطره الثالثة كي تعاودوا تضربوه تعاودوا تدخلوه لل congélateur تخلوه تاني قلت لكم ساعة ساعتين حتى 3 سوايع. ايام من تما صاي تبداي كي قالك تاكلي فيه وتشكلي فيه هكا في الكورنيات. cornet تروحوا شوية عند صحاب la crème، قال اعطيني 5 كورنيات ولا 4 يعطيهم لك، كان اللي يمدوهم باطل كان اللي يخلص عليه، كل واحد دوكي. ماشي شرط تشري كارطون، شو بديري بكارطون؟ اشري راه هكا 5 حبات ولا 6 كورنيات ولا. هيا انا بغيت نوري لكم غير العفسة بكري اللي كنا ناكلو بها la crème، شكون عاقل عليها؟ تقلي ديك القبوبيه زعما اللي ما يبغيش ياكل la crème قدام الناس كنا نديرو كيما هاك ديك القبوبيه وتاكلي بها كالمغرف. هيا هيا روحي روحي حبيبتي، الله يحلي ايامك، ترى غدوه ان شاء الله حيانا ربي.